جاتني تعليقات بتقول إن الدول الغربية المتحضرة شعوبها مش بيؤمنوا بوجود الجن والشياطين، وإنها خرافات، وإحنا بس الشعوب العربية اللي بنؤمن بالخرافات دي. طب إيه رأيك إن الغرب المتحضر مؤمنين جدا بحالات المس الشيطاني، وبيقولوا عليها أرواح شريرة، وموجود في الكنايس مجموعات معينة مدربة من الكهنة مهمتهم محاربة الشيطان والتعامل مع الممسوسين. تخيلوا إن في عام 2018 ذكرت صحيفة الجارديان بأن عدد الإيطاليين الممسوسين من الشيطان هو 500 ألف شخص سنوياً. من أشهر الكهنة اللي قاموا بجلسات طرد الأرواح في إيطاليا هو الأب جابرييل أمورت. اتولد في مايو عام 1925 وانضم لجماعة القديس بولس عام 1947، وأصبح كاهن في الفاتيكان عام 1951، وتعين في وظيفة طارد الأرواح الشريرة. في عام 1990 شارك في تأسيس رابطة دولية لطاردي الأرواح الشريرة، بيدربوا فيها الكهنة على التعامل مع الشياطين والممسوسين من الجن من رعايا الكنيسة، واعترف بيها الفاتيكان في عام 2014. درس طقوس وتعاويذ طرد الأرواح، وألف آلاف التعاويذ لطرد الشياطين، وكان بيرفض رياضة اليوجا وجلسات التأمل، ووصفها بأنها من عمل الشيطان لأنها بتقود الناس إلى الهندوسية وتدعو إلى تقديس النفس. وقال إن التلفزيون من صنع الشيطان، وإن هتلر وستالين لديهم مس من الشيطان بسبب ما يراه في سلوكهم. في كتاب اسمه الشيطان يخاف مني اتشرح فيه بالتفصيل الجلسات اللي كان بيقوم فيها الأب جابرييل بطرد أرواح الشياطين من أجساد الممسوسين من رعايا الكنيسة. وقال فيه إنه أجرى حوالي 160 ألف عملية طرد أرواح خلال 30 عام، منهم 100 ألف شخص فقط حالات حقيقية ممسوسة من الشياطين، كانوا بيقوموا ببصق قطع من المعدن والزجاج والمسامير والمفاتيح، لدرجة إن امرأة تقيأت قطع وأجزاء من راديو ترانزستور، والباقي كان بيقوم بتحويلهم للعلاج بالطب النفسي، وأحيانا كان بيشترك مع الأطباء النفسيين في معالجتهم. وكان فيهم حالات عندهم قوة خارقة، منهم ولد عمره 11 سنة كان بيرفع 3 من رجال الشرطة ويرميهم بكل سهولة. الأب جابرييل قال كمان إن مدخل الشيطان للإنسان بيكون عن طريق الكذب، والشيطان هو سبب البلاء في العالم، وبيعتقد إن نهاية العالم اقتربت مع ظهور الوحش في نهاية الزمان، والمسيحيين بيذكروا الدجال في كتبهم باسم الوحش. وقال كمان إن النساء بيتعرضوا للمس الشيطاني أكتر من الرجال بسبب إنهم بيحضروا جلسات تحضير الأرواح والذهاب للعرافين وقارئ التاروت، وبيستخدم الشيطان النساء للوصول إلى الرجال والسيطرة عليهم. وإن الإنسان الممسوس أو الملبوس بيقدر يقوم بأعمال خارقة زي إنه يطير في الهواء والقدرة على التحدث بلغات كتير وغريبة، وإن الشيطان يقدر يأثر على كل شخص حتى رجال الدين وقادة العالم، لأنه بيحب يشتغل في أجواء الخيانة. وذكرت صحيفة الديلي ميل عن كتاب الشيطان يخاف مني قصة الأب جابرييل مع شاب إيطالي تلبسته روح شيطانية، وحضر لمكتب الأب في عام 1997 عشان يتعالج، وكان الشاب ما يعرفش أي لغة غير اللغة الإيطالية. وفوجئ الأب جابرييل إن الشيطان الساكن بجسد الشاب الإيطالي بيتحدث اللغة الإنجليزية بطلاقة شديدة. الأب جابرييل كان بينصح رعايا الكنيسة بالصلاة لأنها بتخلي روح الإنسان يقظة ويستطيع مقاومة الشيطان. وقال إن القوانين اللي صدرت حديثا بعيدة كل البعد عن الطبيعة الإنسانية، زي قوانين الطلاق والإجهاض وزواج أصحاب العلم الملون، خلت الإنسان يبعد عن ربنا. لو وصلتوا معايا لحد هنا انزلوا بسرعة اعملوا لايك وسيبولي رأيكم في التعليقات. نيجي بقى لقصة حقيقية حصلت في الواقع لشابة جميلة اتعرضت فعلا لمس شيطاني، وقصتها مشهورة لدرجة ان اتعمل منها فيلم أجنبي بأكتر من جزء اسمه Exorcism of Emily Rose أو لعنة إيميلي روز. البنت اسمها الحقيقي أناليز ميشيل،
كانت عايشة في ألمانيا عام 1952، وعيلتها كاثوليكية متدينة. لحد سن 16 كانت حياتها طبيعية، وفجأة ظهرت عليها أعراض غريبة: ارتعاش متواصل وفقدان السيطرة على حركات بعض أجزاء من جسمها. دخلت المستشفى عشان تتعالج، ولكن حالتها ساءت أكتر، وبدأت تشوف خيالات وتسمع أصوات وصرخات مرعبة في راسها محدش بيسمعها غيرها، وحد بيقول لها إنها هتتحرق في جهنم. الدكاترة النفسيين قالوا لها دي هلوسة، وما كانش فيه أمل من العلاج الطبي. لجأت للكنيسة علشان حد من القساوسة يقوم بجلسة طرد أرواح من جسمها، ولكن الكنيسة رفضت لأن ليها معايير وشروط خاصة لإجراء الجلسات الخطيرة دي. الكنيسة اشترطت للتأكد من وجود مس شيطاني أو جني إن الشخص الممسوس يتكلم بلغة غريبة ما يعرفش أي شيء عنها، أو يقوم بقوة خارقة لا يستطيع إنسان عادي القيام بيها، أو كراهية الرموز الدينية. ولكن في عام 1975 وافقت الكنيسة على إجراء جلسات طرد الجن أو الأرواح الشريرة من جسد أناليز، لأن حالتها ساءت جدا، وكانت بتعد أي شخص يحاول الاقتراب منها وتشتم عيلتها، وامتنعت عن تناول الطعام، وكانت بتقطع هدومها وتنام على الأرض وتاكل العناكب وتصرخ لساعات متواصلة وتكسر الصليب وتقطع صور المسيح، لدرجة إنها بدأت تاكل قطع صغيرة من جسمها. وأثناء الجلسات كانت أناليز بتتعرض لنوبات صرع، وبيتجمد جسمها وتصاب بالشلل، بعدها تفقد الوعي تماما. وكان بيتم تسجيل وقائع الجلسات على شرائط صوتية، وصل عددها 40 شريط خلال 10 شهور، وكانت الأصوات اللي بتتسمع خلالها مخيفة وبشعة. كانت عبارة عن حوار شبه الخناقة بين 2 من الجن بيسكنوا جسمها على مين فيهم اللي يخرج من جسمها الأول، بأصوات رجولية ولهجة غريبة. I to po 33 latach. Byliśmy wstrząśnięci. Włosy stanęły nam dęba. Słyszeliśmy. Takich dźwięków po prostu. Upadliśmy wszyscy na kolana, aby ją powitać. Który z was wychodzi pierwszy? Potępiony ksiądz Fleischmann musiał powiedzieć, kim jest i dlaczego jest w piekle. Judas. Nein. Fleischmann. Oh ja, ich muss jetzt gehen. Die Hölle. Ja, Und du weißt noch, was du zu sagen hast? W końcu przyszła kolej na Lucyfera. A jak się nazywasz? وخلال الجلسات اكتشف القساوسة إنها مسكونة بأكتر من 6 أو 7 أرواح شريرة، من ضمنها روح قابيل ونيرون وهتلر. وبالرغم من جسمها الضعيف الصغير إلا إنها كانت بتقاوم القساوسة بقوة غير عادية، ويضطر 3 رجالة تكتفها علشان يقدروا يسيطروا عليها. في آخر جلسة أناليز قالت لوالدتها إنها خايفة وبتطلب المغفرة من الله. بعدها روحها فرقت الحياة، وبعد وفاتها اتحول قبرها لمزار، وكتير من الناس كانوا بيزوروها ويقدموا لها الورود، واتعرفت باسم إيميلي روز في الأفلام الأجنبية. لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم، وشرفونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.